خوتي، الناس اللي كتلومني وكتقول لي المواقع اللي كتدخل ليها او التطبيقات اللي كتشرحها ما خدامينش، شوفوا خوتي، راه تيوقع واحد الفيلم. راه راني كنشرح موقع، واحد المدة تيولي بفلوس وتيولي داكشي محبوس وتنولي انا كذاب. داكشي علاش اخوتي راني كنتعطل عليكم شويه، علاش كنتمحص وكنتعطل في الموقع او التطبيق عاد تنشرحوا لكم، لانني كنطيح في هذا المشكل هذا اللي هو انه une fois كنشرح الموقع او التطبيق كيتسد. وقعت لينا في Grok، وقعت لينا في Genvi، وقعت ليا في Busy حتى هو. هاد ثلاثة المواقع غير شرحتهم تسدوا مع كامل الاسف، راه تسدوا، ما تبقاوش تدخلوا ليهم. دابا حاليا انا نعطيكم ثلاثة ديال المواقع زوينين هاد الساعه، هما خدامين مفتوحين المصدر، يمكن فيهم تجربه مجانية تخدم بها محتوى الا كنتي، دائما كنقول الا كنتي ذكي. شوف، اول موقع هو Flow ديال Google Studio. هذا الموقع هذا راه زوين، راه اول ايميل تيعطيك 150 كريدي، من بعد تيبقى يعطيك غير 50 50 في كل نهار. اذا 10 الايميلات غيكونوا عندك في التليفون ديالك، راه يا سلام. وكل فيديو على حسب، الا صايبتيه ب Fast ياخذ 20، الا صايبتيه ب Omni ياخذ 20، الا صايبتيه ب Lite ياخذ غير 10. هادو هما، تلعب على هاد اللعيبات هادو. وفيه احدث ما كاين ديال صناعة الفيديوهات او التعديل على الفيديو في وسط الفيديو، اللي هي خاصية Omni عنده خطيرة جدا كاينه في Flow. يمكن لك تعدل على الفيديو كما بغيتي، دير فيه اللي بغيتي، تبدل الشخصيات، تزيد، تنقص، تحمق الفيديو كما بغيتي. راه تدخل ل Google Omni، راه كيعطيك في كل ايميل جوج فيديوهات، لان تياخذ لك 20 كريدي. صايب جوج فيديوهات في الايميل، 10 الايميلات، راه تبارك الله راه عاد شحال تصايب، جوج 10 جوج راه 20 فيديو، كل فيديو فيه 10 ديال الثواني، راك محتوى تصيبو من النهار. ندوزو الموقع الثاني اللي هو باقي حال وباقي خدام وباقي مزيان وباقي هو هذاك، هو موقع LMArena. راه يمكن لك تصايب به تصاور فابور، يمكن لك تصايب به الفيديوهات. والخاصيه اللي زوينة فيه هو انه تيعطيك كل prompt تيضرب لك منه جوج فيديوهات كتخير منه. حتى هو نفس العمليه، الايميلات متجددة ونسخة وتجربه مجانية معقوله. راه غيصايب لك جوج فيديوهات كل ايميل، يعني اربعة الفيديوهات في كل ايميل، 10 الايميلات 40 فيديو، يا سلام. زيد على ذلك بانه كيستعمل جميع الادوات اللي كاينه في العالم. راه كيصايب لك جوج بلا ما تعرفهم انت شنو هو. راه يمكن له يصايب لك ب Grok، يمكن له يصايب لك ب Seedance، يمكن له يصايب لك ب Kling، يمكن له يصايب لك. هذا LMArena. الموقع الثالث اللي هو زوون وغزال وفن هو Qwen. هاد Qwen هذا نفس العمليه، هو اللي زوين السرعة ديالو، انه تيصايب لك خمسة الفيديوهات في الايميل، مده كل فيديو 5 ثواني، وانت يكون عندك 10 الايميلات وانت كتصنع. هاد ثلاثة المواقع اللي شرحت لكم راهم الحاليين اللي باقيين تيقدموا نسخه مجانية معقوله، يمكن لك تصنع بها محتوى ويمكن لك تصايب بها شي حوايج زوينين. وهذا الشيء اللي كاين، وراني ما تنكذب على حتى شي واحد. راه المواقع فيهم الابديتات بالزربه، فيهم ال mises à jour، راه دغيا فين غير كتزيد عليهم البشر تيولي فلوس. وانا احبكم.